اخي، كنتي سولتيني على البوشيطه ديال البحر، ها هي لقيتها، ها هي ديال العاديه، وكاين هادي qualité مزيانه شويه، غادي الغادره فيها واحد chambrée في الجنب، كاين هادي ال premium كاع، ها هما اللي بغيتي. ها هي عندك هنا 10، هنا 13، 15. خوت المكافحين، السلام عليكم. نبداو عاوتاني الجولة ديالنا ديال الاثمنه. اول produit هذا لقيناه يخدم في ال e-commerce ولا في الفراشة ولا فين ما بغيت تخدم به. اول produit اللي هو هاد ال ring light هادي اولا كشاف ديال الضوء، المهم سميها كما بغيتي. فيها العديد من الالوان، كتخدم في اللون الابيض اولا الالوان الاحمر، الازرق. انت غادي تشوف كما العاده، خاصني نجرب ال produit هو الاول باش نشوفوا الخدمة ديالو كيفاش دايرة وشنو هما les accessoires ولا les articles اللي كيجيو معاه والبواطه ديالو كيفاش دايره، عاد باش ن présenter لكم. بالنسبة لهذه جربتها، شفت الضوء ديالها كاين مزيان، معاها les accessoires ديالها راكم شفتوهم دابا. كتجي معاها اولا هاد اللعيبة كتلصق في التحت ديالها هي، وكتلصق بحال المقبس في التليفون، يعني كنتي غتبغي تصور انت فيديو في بلاصة فيها الظلام ولا ما كاينش éclairage مزيان، كتنفع هذيك السيبوره. كتجي معاها هاد السيبوره على شكل عيار، كتلصق في الظهر ديالها بحال هكا، كتكون لتحت، والسيبوره كتحط، يعني تحطها فوق من الطابله اولا في شي بلاصة اللي غادي تبغي انت تحط ليها، تعطي l'éclairage للبلاصه اللي كتصور فيها. ال charge ديالها type C راه كيجي معاها، وهاد السيبوره ديالها حتى هي باش كتهز شوية الفوق. بالنسبة للثمن ديالها لقيتها ب 70 درهم. هذا اول produit. ثاني منتج معنا هو هاد ال auxiliaire ديال type C، راه كيطلبوه بزاف. كاين بعض المرات كدي auxiliaire jack من هنا و jack من هنا، ما مطلوبش. هذا الثمن ديالو 22 درهم، في auxiliaire type C و auxiliaire iPhone. auxiliaire ديال jack محبوب الجماهير، هذا المزيان كيدير 9 دراهم. هذا auxiliaire ديال بلوم راه معروف، فيه صوت مزيان وكيخرج ميكرو زوين. الفرفاره الجديدة ديالنا، لقينا هاد الفرفاره هادي لقيتها ب 75 درهم، كرتونة ديالها كبيره. ونشوفوا الفرفاره حتى هي، ضروري خاصني نجرب ال produit ونشوف ال qualité ديالو كيفاش دايره. بالنسبة للفرفاره ديالنا كتجي على double، يعني كيكون فيها جوج فرفارات لداخل وكتحرك، يعني كدورها فين ما بغيتي كدور. هذاك البليص ديال الحلان ديال الفرفاره راه كتحل من اللور. بالنسبة للسرعات ديالها راه فيها خمسة ديال السرعات اللي جربت انا. غادي ندير قدام البلاستيكه باش تشوفوا السرعة ديال الريح، راه ما غاديش يبان لكم هنا مزيان، ولكن راه كتعطي برد زوين حيت فيها جوج فرفارات ماشي فرفاره وحده. هذه من جهه، من جهة اخرى ال design ديالها راه زوين، كتجي في الوان متعدده، ما كاينش فيها غير هذا اللون هذا، يعني كاين الوان بزاف. ال produit اللي جاي هو هاد السيارة ديال ال baffle، هذه الكبيرة ماشي الصغيره. بالنسبة لل design ديالها ضروري غادي نحل الكرتونه ونشوفوها باش نحطكم امام الامر الواقع وتشوفوا داكشي بحال كتشري انت من كراج جلال، وهذا هو الدور ديالي انا. السيارة راه كتبان كبيرة فخمه، الله يرزق كل واحد كيشوفني شي وحده بحال هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم، وجوج وثلاثة واربعه، علاش لا. بالنسبة للصوت ديالها راه جربته، الصوت ديالها راه زوين، وكنت déjà جربته في شي فيديوهات قبل، الا رجعتوا راه غتلقاو الصوت ديالها. بالنسبة للثمن ديال هذه كدير 85 درهم، وكاين الصغار ديالهم ديال 60 درهم و55 حتى هما كاينين، غير هذه كتكون كبيرة شوية وفيها baffle مزيان وفيها حتى l'antenne كيطلع الفوق على حساب البلايص اللي كيبغيو يخدموا الراديو، ما كيكونش فيهم ال signal مزيان. هذه من جهه، من جهة اخرى لقيت هاد ال AirPods ديال الجلده، هادو qualité ما بيهاش، قادين الغرض، يعني مزيانين، واللون ديالهم كيكونوا غير في الكحل ما فيهمش الابيض. انا غادي نحل الكرتونه باش تشوفوا لي زيات كي دايرين، وحتى الثمن ديالهم راه ثمن مزيان. هادو لقيتهم ب 50 درهم. ها هما لي زيات كيجيو على هاد الشكل هذا، هادو لي زيات بالجلده ماشي بلا جلده، اللي بغى بلا جلده راه كاين ال Pro 6S كدير غير 40 درهم، هادو كيديروا 50 درهم. ندوزو لل produit الثاني اللي هو هاد الفرفاره، ال design ديالها design زوين. هذا راه وقيته ديال الفرفارات هادي والصيف هذا. حلينا الفرفاره لقينا فيها هاد ال afficheur هادي اللي كتكون داخل، يعني ال design ديالها زوين، هذاك اللون الداخل ديال، المهم ال produit مخدوم مزيان. ملي كتلقى produit مخدوم مزيان كيعاونك في البيع والشراء. فيها هذوك السرعات اللي شفتو راه كتوصل حتى ل 100، هذوك راه سرعات ماشي ديال ال charge، كتحرك حتى هي كتطلع وكتهبط فين ما بغيتي. بالنسبة للثمن ديالها كدير 75 درهم. انا جربتها مع ديك البلاستيكه، كتشوفوا كنحط البلاستيكه كتمشي مع البرد، اذا كتعطي برد مزيان. هذه ما كيدارش فيها الماء غير في الفاره. الثمن ديالها كما قلت لكم 75 درهم. ال produit اللي جاي عندنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون هو سيبورا ديال ال PC، هذه ديال الحديد ماشي ديال البلاستيك. ركز معايا، انا غادي نحل السيبورا باش تشوفها بحال كتشوف السيبورا في المحل قدام عينك، وكنحكر الاثمنه ماشي انا اللي كنحددها، الثمن مول المحل هو اللي كيحدد الثمن، هو اللي كيقول بشحال غتبيع السلعة. يعني انا كنقول لك الصورة كما هي، بحال جيتي انت لكراج هلال تقديتي ومشيتي بحالك. هاد السيبوره هادي هي ديال الحديد، ها هي حليتها، هادي راه حديد ماشي بلاستيك، راه كاينه وحده بلاستيك كتكون رخيصة في الثمن. بالنسبة لهادي راه كدير 35 درهم ديال الحديد ماشي ديال البلاستيك. زاد هادي سطر عليها مزيان حيت راه ثقيلة شوية. بالنسبة لل produit الجاي هو راس ديال ال charge ديال 120 واط، كيكون فيه ال port ديال type C وال port ديال USB. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى 28 درهم. هذا الراس مزيان. كاين هذا الراس ديال ال iron 18 واط، هذا حتى هو راه كيطلع rapide، هذا الثمن ديالو كيبقى ب 21 درهم. كاين هذا ال pack هذا محبوب الجماهير، هذا راه خدموا به الدراري مزيان، كيكون فيه واحد ال power bank وكيكون فيه كابل ديال ال charge type C iPhone، وكتكون فيه les AirPods ديال ER، يعني AirPods مزيانين ماشي دوك العاديين، وكتكون فيه المكانة الدايرة ماشي ديك المكانة العادية اللي كتكون مربعه، مكانه اللي دايرة. انا ال power bank ها هو déjà جبدتو باش تشوفوا، هذا راه ديال 20 واط، يعني قادي الغرض، راه غير تبيع غير هذا بوحدو والمكانة بوحده والليزيه بوحده غادي تخرج الثمن ديالو ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لل pack الثمن ديالو 175 درهم، هذا راه في الاول راه خرج انا خديته انا ب 210 درهم، 215 درهم، دابا راه 175 درهم. هذا ال design ديالو راه مزيان، راه ال pack راه ملي كتشد ال pack في يدك راه ثقيل شوية، ماشي دوك الباكات اللي خفاف، يعني غير تحل ال pack وتحطو في الطابله ولا تحط ليه شي فيديو راه معروف يقدر يتباع ان شاء الله الرحمن الرحيم بالثمن. ال produit اللي جاي اللي لقيت هو هذا الكابل هذا ديال 120 واط اللي كيجي في ال sachet، هذا راه فيه غير type C بوحدو ما فيهش ال V8. بالنسبة للثمن ديالو لقيتو ب 7 دراهم، راه كيجي في الالوان، كاين فيه الاحمر بحال هذا اللي حليت دابا، وكاين اللون الابيض، وكاين حتى اللون الاسود، عفوا اللون الكحل، من نهضروا منطقي اللون الكحل. يلا بالنسبة للالوان كما قلت لكم كاين اللون الكحل وكاين فيه غير type C ماشي ال V8. ال produit اللي جاي ان شاء الله الرحمن الرحيم هو ال Pro 5 S، هاد الليزيات اللي خدمات مزيان مؤخرا وكانت وعطات مفعول مزيان، فيها اللون الابيض واللون الكحل، الثمن ديالها كدير 38 درهم. الصوت ديالها اللي فايت مجربها يقول لي في ال commentaire كيفاش دايرة، راه خدامه والله عمرها دار هاد الليزيا بعدا Pro 5 انا خدمت بها شحال هادي، حتى دابا راه باقي مطلوبه وباقي خدامه حيت ال design ديالها صغيور. الجاية ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم هي هاد الفرفاره هادي، فيها design زوين، فيها جوج ماركات. انا نقول لكم الماركة الاولى اللي هي هذه اللي شاد في يديا، غادي نحلها دابا، هذه كدير 35 درهم عفوا. شو ال design ديالها ها هو كيدير، فيها الالوان ال rose الابيض والكحل. وكاينه هذه الاخرى، هذه كدير 45 درهم. انا غنقول لكم دابا الفرق ما بين ديال 38 ما بين عفوا ما بين ديال 35 وديال 45 درهم. هذه كتقدر دير فيها الماء وكتعطي البخار. انا هذه في التصوير ركزت عليها مزيان حيت كتعطي واحد البرد ما شاء الله، يعني الفرفاره واخا صغيرة كيخرج فيها برد مزيان والبخار كيخرج من هذيك البلاصة هذيك اللي كاين، ها هي غتبان لك البخار تما. انا ركزت على البخار باش يبان، غنشوفوا معايا، ما غاديش يبان في الاول دابا حيت ما فيهاش الماء بزاف، ولكن فيها شي نقيطات تما غادي ضروري خصني نخرج منها البخار والسلام عليكم، ضروري تخرج البخار. انا غادي نشوف دابا، غندير معها محاولات تنشوف هذيك الصورة اللي كاينه تما في الكرتونه نشوفها في الواقع، وها البخار خرج كما شفتوا. او عاوتاني عندنا هذه ديال اصحاب الاموال تترعرع والاموال الطائلة، الخزنة ها هي بالبصمه ولا غير بالكود عفوا. انا عجبني الحال من يحل الخزنة، ولكن الصدمة ديالي كانت مني درت الكود كنلقى الخزنة فارغة ما فيها حتى شي حاجة. بالنسبة لهاد الخزنة هادي كتبقى 420 درهم، هادي راه خدامه غير صحاب ال e-commerce اللي يعرف يدير لها شي فيديو راه خدامه ان شاء الله الرحمن الرحيم غتخدم مزيان. الثمن ديالها 420 درهم وراه تتباع هادي ب 600 700 درهم، دايزه مخيرة حيت مخدومة مزيان ثقيلة. وشوف الحلة ديالها هي كيفاش دايرة داخل، الخزنة راه كبيرة، لقيت فيها غير ورقة ما لقيت فيها والو. ويعني اللي غيدير ليها فيديو وعرف يخدم بها غادا تبع ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم حنا كنديروا محاولات لاي produit، راه البيع والشراء يوم هاد. بالنسبة للمنتج الجاي هي هاد ال clim المتنقله، ماشي فرفاره، هذه la clim. هذه انا غنحلها باش ترى الفرق ما بينها وبين الفرفاره. هزينا نحلوا الكرتونه بعدا باش نشوفوا هاد الفرفاره، هاد ال clim هادي واش تستاهل الثمن ديالها، حيت الثمن ديالها كدير 130 درهم جملة. كيخو فيها الماء هنايا، شا كيتخوى الماء تما حتى كتعمر هادي من هنا ملي كيخرج البخار. وها هي هادي دايرة بحال شكل التحكم ديال ال clim تماما، شو والبرد كيخرج من المناطق هادوك اللي دايرين كاملين كيخرج منهم البرد. هذاك ال design اللي كتشوف الفوق ها هو اللي داير من جهة اخرى ماشي هذا. دوك الفتحات الفوقانيين كيخرج منهم كاملين البرد. ال clim راه ثقيلة والثمن ديالها 130 درهم، يعني ثمنها فيها. اخر produit معنا او اخر منتج معنا هو هاد الفرفاره هادي، غادي نحلوها حتى هي ونشوفوا الثمن ديالها شحال. الفرفاره راه كبيره، يعني صحاب الفرفارات النهار ديالكم هذا، خذ وعزل كما بغيتي. ها هي هادي راه كتحرك في الوسط ديالها، فيها afficheur هنايا، انا لقيتها مديشارجيا، مع واقيلا مشارجيا، كاينه مشارجيا مزيان. ها هي راه فيها السرعات ديالها، يعني كتوصل حتى ل5 ديال الفيتاسات، 5 ديال الفيتاسات، والبرد ديالها راه كتعطي برد مزيان. بالنسبة للاثمنه ديال المنتجات هي هذه، اللي عجبته شي حاجة او لا عنده شي تعليق راه يكتب ليا في ال commentaire، والنمره ديالها راكم كاملين عارفينها. اللي بغى شي حاجة ولا بغى ينشق عليا شي سلعه مرحبا، على الراس والعين. خوكم المكافح دائما في الميدان ودائما في السوق، اللهم يسر اي واحد. وبالنسبة للاثمنه كما كنقول لكم اثمنه ديال موالين المحلات، انا ما عنديش علاقة بالاثمنه، كنقول لك الثمن ديال السوق والثمن راه كيتغير، الثمن ديال اليوم ماشي هو الثمن ديال الغدا. كاين سلعه اللي كتفقد في السوق وكتطلع في الثمن، وكاين سلعه اللي كتولي موجودة في السوق وكيهبط الثمن ديالها.